لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. ما أن انتهت حروب الردة واستقرت الأمور في الجزيرة العربية التي كانت ميدانا لها، حتى شرع الصديق رضي الله عنه في تنفيذ خطة الفتوحات التي وضع معالمها النبي صلى الله عليه وسلم. فجيش الصديق لفتح العراق جيشين. الأول يقودهم خالد بن الوليد، أمره بأن يأتي العراق من جنوبه الغربي وأن يتألف الناس ويدعوهم إلى الله، وأمره ألا يكره أحدا على المسير معه ولا يستعين بمن ارتد عن الإسلام. الجيش الثاني يقودهم عياض بن غن، وقد كتب إليه: سر حتى المصيخ وابدأ بها ثم ادخل العراق من أعلاها حتى تلقى خالدا. وكتب الصديق رضي الله عنه إلى خالد وعياض بأن أيهما سبق إلى الحيرة صار أميرا على صاحبه وعونا له في غزو المدائن. وكان المثنى ابن حارثة قد قدم على الصديق وحثه على محاربة الفرس، وقال له: ابعثني على قومي. ففعل ذلك أبو بكر، فرجع المثنى وشرع في الجهاد بالعراق، ثم بعث إلى أبي بكر يستمده. فكتب الصديق: إني قد بعثت إليك خالد إلى أرض العراق، فاستقبله بمن معك من قومك، ثم ساعده ووازره وكانفه، ولا تعصين له أمرا ولا تخالفن له رأيا، فما أقام معك فهو الأمير، فإن شخص عنك فأنت على ما كنت عليه. وهنا موقف يذكر للمثنى ابن حارثة الشيباني الذي سارع في الاستجابة لأمر الخليفة، ولم يغره كثرة جيشه ولا كونه أقدم من خالد في إمرة جيوش العراق. واستمد خالد أبا بكر أثناء سيره للعراق، فأمده الصديق بالقعقاع بن عمرو التميمي، فقيل له: أتمد رجلا قد ارفض عنه جنوده برجل؟ فقال: لا يهزم جيش فيهم مثل هذا. وكان من قوم المثنى رجل يدعى مذعور ابن عدي، خرج عن المثنى بن حارثة وراسل الصديق طالبا الولاية، فأمره أن ينضم إلى خالد متى قدم. لم يلبث خالد أن قدم العراق ومعه 1000 رجل ممن قاتل المرتدين، واجتمع له حشد من قبائل ربيعة وأمراء العراق، فأصبح جيش المسلمين 18,000، وقد اتفقوا على أن يكون مكان تجمع الجيوش الأبلة. وقبل أن يسير خالد كتب إلى هرمز صاحب ثغر الأبلة كتاب إنذار يقول فيه: أما بعد فأسلم تسلم، أو اعتقد لنفسك وقومك الذمة وأقرر بالجزية، وإلا فلا تلومن إلا نفسك، فقد جئتكم بقوم يحبون الموت كما تحبون الحياة. فدخل الخوف قلب هرمز وجنوده، وحين قارب خالد العدو جعل الجيش 3 فرق، وأمر أن تسلك كل فرقة طريقا، وجعل موعدهم الحضير. وقد سمع هرمز بذلك فسبقهم إلى الحضير، ولما بلغ خالد أنهم تيمموا الحضير عدل عنها إلى كاظمة، فسبقه هرمز إليها ونزل على الماء واختار المكان الملائم لجيشه، وجاء خالد فنزل على غير ماء، فقاتل المسلمون قبل أن يستريحوا، ومن الله تعالى بكرمه وفضله على المسلمين بسحابة فأمطرت وراء صفوفهم ونهلوا من غدرانها فتقووا بذلك. وهذا مثل من الأمثلة الكثيرة الشاهدة على معية الله جل جلاله لأوليائه المؤمنين بنصره وإمداده. وواجه المسلمون هرمز فأراد أن يعمل مكيدة لخالد، فاتفق مع حاميته على أن يبارز خالدا ثم يغدر به، فدعا خالدا إلى المبارزة، والتقيا فاختلفا ضربتين، واحتضنه خالد، فحملت حامية هرمز على خالد وأحدقوا به، فما شغله ذلك عن قتل هرمز، ولمح ذلك القعقاع ابن عمرو، فحمل بجماعة من الفرسان على حامية هرمز فأناموهم. وحمل المسلمون من وراء القعقاع حتى هزموا الفرس. وهذا هو أول المشاهد التي ظهر فيها صدق فراسة الصديق حينما قال عن القعقاع: لا يهزم جيش فيه مثل هذا. وقد كان الفرس ربطوا أنفسهم بالسلاسل حتى لا يفروا، فلم يغن عنهم شيئا أمام الليوث البواسل، وسميت هذه المعركة بمعركة ذات السلاسل. وغنم المسلمون من الفرس حمل 1000 بعير، وبعث خالد سرايا تفتح ما حول الحيرة من حصون، فغنموا أموالا كثيرة. ولم يعرض خالد لمن لم يقاتلوه من الفلاحين، بل أحسن معاملتهم كما أوصاه الصديق، وأبقاهم في الأرض التي يفلحونها، فمن دخل في الإسلام حدد له نصيب الزكاة، ومن بقي على دينه فرض عليه الجزية.
فأحسوا بأن عنصرا جديدا من العدل والإخاء الإنساني يشرف عليهم من خلال هذا الفتح المجيد. وكان كسرى قد أمد هرمز بجيش يقودهم قارن، ولكن هرمز استخف بجيش المسلمين فسارع إليهم فنكب ونكب جيشه، وهرب فلول المنهزمين فالتقوا بجيش قارن وعسكروا بمكان يسمى المذار، فسار خالد إليهم والتقى المسلمون معهم في المذار فاقتتلوا، وخرج قارن ودعا إلى المبارزة فبرز إليه خالد، ولكن معقل ابن الأعمش سبقه إليه فقتله، واشتد القتال بين الفريقين. ولكن الفرس انهزموا بعد مقتل قادتهم وقتل منهم 30,000، ولجأ بقيتهم إلى السفن فهربوا عليها فمنع الماء المسلمين من ملاحقتهم. وصل نبأ نكبة الفرس في المذار إلى كسرى، فبعث الأندر زغر على رأس جيش عظيم وأردفه بجيش آخر عليهم بهما جاذويه، وتجمعت القوة الفارسية، وقرر الأندر زغر الزحف على خالد، ولكن خالدا رأى أن من الأفضل للمسلمين أن يهاجموا هذه الحشود الكبيرة من 3 جهات حتى يفرقوا جموعهم وتكون المفاجأة للفرس مربكة. فقام باستطلاع واف للمنطقة، ثم بعث بفرقتين لمهاجمة حشود الفرس من الخلف والجانبين، وبدأت المعركة واشتد القتال بين الفريقين، وشدد خالد بهجومه من المقدمة، وفي الوقت المناسب انقض الكمينان على مؤخرة جيش العدو فحلت به الهزيمة المنكرة، وفر الأندر زغر مع عدد من رجاله ولكنهم ماتوا عطشا. بعدها انضم بعض نصارى العرب إلى الأعاجم وصاروا عونا للفرس على المسلمين، وكان عليهم عبد الأسود العجلي وعلى الفرس جابان. وبعد أن بلغ خالد تجمع نصارى العرب سار إليهم، وكان همه متجها لمواقعتهم ولا علم له بانضمام الفرس لجموع العرب. فلما أقبلت جنود المسلمين طلب جابان من جنده مهاجمتهم، فأظهروا عدم الاكتراث بخالد والتهاون بأمره وتداعوا إلى الطعام، إلا أن خالدا لم يدعهم يهنؤون بطعامهم فقاتلهم أشد القتال. وقال خالد: اللهم إن لك علي إن منحتنا أكتافهم ألا أستبقي منهم أحدا قدرنا عليه حتى أجري نهرهم بدمائهم. فهزمهم وقتل الكثير منهم وغنم معسكرهم وطعامهم. فعلم مرزبان الحيرة بما صنع خالد فأيقن أنه آتيه، فاستعد وأرسل جيشا يقودهم ولده، ثم خرج في إثره وأمر ولده بسد الفرات ليعطل سفن المسلمين، وفوجئ المسلمون بذلك واغتموا له. فماذا فعل خالد؟ لقد نهض خالد في خيل فقصد ابن المرزبان مع خيله ففاجأهم وقاتلهم وهزمهم، ثم سد الأنهار وسلك الماء في الفرات سبيله، ثم عاد خالد إلى عسكره واتجه إلى الحيرة، وعلم المرزبان بموت ولده فهاله الأمر فعبر الفرات هاربا من غير قتال، فعسكر خالد مكانه، وأهل الحيرة متحصنون فحاصرهم ودعاهم إلى الإسلام، ولكنهم ناجزوه ثم تراجعوا وصالحوا على الجزية في شهر ربيع الأول سنة 12 للهجرة. كان فتح الحيرة عملا حربيا عظيم القيمة، وسع أمد المسلمين في فتح بلاد فارس، فقد اتخذها قادة الفتح مقرا للقيادة، وبث خالد عماله على الولايات لجباية الخراج والجزاء، ووجه أمراءه إلى الثغور لحمايتها، وأقام هو، فترامت أخباره إلى الدهاقين والرؤساء فأقبلوا إليه يصالحونه. بعد ذلك أجمع خالد أمره على منازلة الفرس في ساحات ملكهم، وكان أهل فارس في هذه الفترة على خلاف شديد في من يولونه عليهم بعد موت كسراهم أزدشير. وقد استقام الأمر لخالد فاستخلف على الحيرة القعقاع بن عمرو واتجه لإغاثة عياض بن غنم. وصل خالد إلى الأنبار فوجد القوم قد تحصنوا وخندقوا على أنفسهم، فضرب المسلمون عليهم الحصار، وأمر خالد جنوده أن يصوبوا إلى عيون أهل الأنبار، فلما نشب القتال أصابوا في أول رمية 1000 عين، ولذلك سميت هذه الوقعة ذات العيون. واخترق خالد الخندق الذي حول الأنبار حيث صنع جسرا من جثث الإبل، فعبر المسلمون الخندق فالتجأ العدو إلى الحصن، واضطر شيراز قائد جند الفرس إلى أن يقبل الصلح بشروط خالد. استخلف خالد الزبرقان ابن بدر على الأنبار وسارع إلى عين التمر، فوجد
عقة ابن أبي عقة في جمع عظيم ومعهم من الفرس مهران بقواته، وطلب عقة من مهران أن يتركه لقتال خالد، فقال له: دونكم وإياهم، وإن احتجتم إلينا أعناكم. فلما تواجهوا حمل خالد على عقة وهو يسوي الصفوف فاحتضنه وأسره، وانهزم جيشه من غير قتال. ورجعت فلول نصارى الأعراب إلى حصن عين التمر واحتموا به، وهرب منه مهران، فجاء خالد وحاصرهم أشد الحصار، واضطر أهل الحصن أن ينزلوا على حكمه، فأمر بضرب أعناقهم، وغنم جميع ما في ذلك الحصن. في هذه الأثناء كان عياض محاصرا دومة الجندل، ولكنه محصور أيضا، واستمد خالد فرحل إليه خالد بجنده، وزعزعت أنباء وصوله أهل دومة الجندل، فلما وصل إليها جعل أهلها بينه وبين عسكر عياض فهزموهم. وحاولت فلول المنهزمين الاحتماء بالحصن، ولكن أصحابهم تركوهم في العراء، ولم يلبث خالد أن هاجم من بداخل الحصن بعد أن اقتلع بابه، فقتل منهم جموعا كثيرة بعد أن بسط خالد راية الإسلام على العراق. واستسلمت له قبائل العرب، قصد منطقة الفراض وهي تخوم الشام والعراق والجزيرة، حتى يحفظ ظهره عند اجتيازه أرض السواد إلى فارس. فاجتمعت جيوش الفرس والروم والعرب على المسلمين في تلك الموقعة، فقاتلوا قتالا شديدا طويلا، ثم إن الله عز وجل هزمهم وقتل من الأعداء عشرات الألوف. وأقام خالد في الفراض 10 أيام، ثم أمر جيشه بالرجوع إلى الحيرة. وهكذا واجه المسلمون لأول مرة جيشا مكونا من الفرس الذين يمثلون دولة المشرق العظمى، والروم الذين يمثلون دولة المغرب العظمى، والعرب الموالين لهؤلاء وهؤلاء. ومع ذلك انتصر المسلمون عليهم انتصارا ساحقا. ولا شك أن هذه المعركة تعتبر من المعارك التاريخية الفاصلة، لأنها حطمت معنويات الكفار على مختلف انتماءاتهم، حيث هزموا جميعا. وقد انكسرت شوكة الفرس بعد هذه المعركة، ولم تقم لهم قوة بعدها، وتعتبر هذه المعركة خاتمة المعارك التي خاضها سيف الله المسلول في العراق، إذ أمره الصديق بأن يسير إلى بلاد الشام، وترك القيادة للمثنى ابن حارثة الشيباني. وما إن علم كسرى بذهاب خالد حتى حشد آلاف الجنود يقودهم هرمز جاذويه، وكتب للمثنى يتهدد ويتوعد. وسار المثنى من الحيرة إلى بابل، والتقوا واقتتلوا قتالا شديدا، وأرسل الفرس فيلا بين صفوف الخيل ليفرق خيول المسلمين، فحمل عليه المثنى فقتله، وحمل المسلمون وفرت الفرس حتى انتهوا إلى المدائن فوجدوا الملك قد مات. ثم كتب إلى أبي بكر بانتصاره على الفرس، واستأذنه في الاستعانة بمن تابوا من أهل الردة، لكن انتظاره طال. فسار المثنى إلى المدينة فوجد الصديق رضي الله عنه على فراش الموت، فاستقبله أبو بكر واقتنع برأيه. ثم طلب عمر بن الخطاب فجاءه فقال له: اسمع يا عمر ما أقول لك ثم أعمل به، إني لأرجو أن أموت من يومي هذا، فإذا أنا مت فلا تمسين حتى تنتدب الناس مع المثنى، ولا يشغلنكم مصيبة وإن عظمت عن أمر دينكم ووصية ربكم، والحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.